ليه ابني مش بيحب يقعد على الارض؟ كل الاطفال بيحبوا يقعدوا على الارض ويلعبوا، الا ابني يفضل واقف او يطلب كرسي. ليه؟ هو بيتدلع. لما طفل يرفض يقعد على الارض باستمرار ممكن تكون علامه على صعوبه حسيه او ضعف في العضلات او مشكله توازن. الطفل هنا مش بيتدلع، هو حاسس بعدم راحه او مش قادر يثبت جسمه كويس في الوضع ده. في امثله لازم تاخدي بالك منها. طفل بيقعد على شكل حرف دبليو دايما، طفل بيقع بسرعه لو قعد، طفل بيتأفف من ملمس الارض. دي كلها مؤشرات محتاجه تقييم. نصيحتي العمليه هنا جربي تقعديه على سجاده طريه وشوفي رد فعله، او لاحظي طريقه جلوسه وحركته وانتقاله من وضع للتاني. ولو في مقاومه واضحه او عدم ارتياح استشيري طبيب اطفال او اخصائي علاج وظيفي. الخلاصه يا جماعه، لو لاحظتوا حاجه صغيره بتتكرر ما تتجاهلوهاش، لانها ممكن تكون اول خيط لحاجه نقدر نلحقها بدري. انا دكتور يوسف، استشاري طب الاطفال، وبكره ان شاء الله هكلمكم عن طفل بيقرب وشه قوي من الشاشه. هل دي مشكله نظر ولا حاجه تانية؟ تابعوني.